شايف الصورة دي؟ في اخطبوط جوه الصورة، والصورة دي مش فوتوشوب. الصورة دي مش فوتوشوب، ده البرص ذو الذيل الورقي، وده السرعوف الأوركادي، وده مش عفريت من فيلم خيال، دي سمكة العقرب الشيطانية واخدة اسمها. انت عارف ليه؟ بص شكلها كده، شكلها شيطان، اكيد عرفت ليه. شايف السمكة اللي قدامك دي بتقدر تعيش، اسمها سمكة الوحل، بتقدر تعيش برا المية لفترات، معرفش الفترات دي قد ايه. لايك واشتراك، اشوفك في الفيديو الجاي، سلام.